سادة يا أعيان هادي فلسطين بدها جيوش تحميها. أما السياسة تياسة وضحك على الأذقان، لا تتبعوها وخافوا من دواهيها. ودولة بريطانيا أمكر من الثعبان، والموت فينا بها ساعة تلويها. اللوم كله عليكم يا ذوي التيجان، هذا اعتقادي ونفسي لا أبريها. نحنا طلبنا وصحنا بفرد لسان حتى نسلح فلسطين ونقويها. قلتم لنا اطمئنوا أيها السكان، نحنا فلسطين عنا جيوش تكفيها. عدنا انتظرنا وبقينا نرقب الميزان، ونفوسنا في معونتكم نمنيها. وفي بنا ملوك سبعة عندنا يا فلان، إن كان ثارت بني صهيون تفنيها. وما جال بأفكارنا شرتك أوي زمان، يربح على ملوكنا السبعة ويرديها. وإن كان ضغط السياسة حجة الغلبان، ظلي دموعك يا فلسطين صبيها. لما بيرضى المستربغ والترومان، في عينك فعيلنا تشوفيها. من بعد ما تهدمت عروسنا الحيطان، ومن بعد ما روحنا وصلت تراقيها، ومن بعد ما يسيل دم أولادنا طوفان، وأكبادنا الجوع يقتلها ويهريها. من بعد ما يصير 3/4 بليان، بدنا ملوك العرب تنقذ بواقيها. نشكي ملوك العرب لله والقرآن، وللهاشمي وصاحب الإنجيل نشكيها. حياة الهوان وفرقة الأوطان، شكوى اليتيمة ومين اللي راعيها. ولا يبيوكل على جسمه عصي وقضبان، ما هو شبيه الذي بالعد يحصيها. راح الرسول ورجع قل انت غلطان، في سوق الناسيها. وحب الزعامة مرتهم ضيع الإيمان فيهم، وضاعت عروبتنا ومباديها. تخمين ضاد ضمير الحي والوجدان، وتبعوا الزعامة وما فهموا معانيها.
حيدر أو الصديق بانيها. مرسال نادي الشعوب تجل بالميدان، بلكي بغية خال العرب تدعيها. هادي ملوك العرب ما في عليها ركان، والأجنبي مسيطر عليها وطاغيها. وختام قولي تحية خالصة وشكران لكل مخلص بلاد العرب يفديها. شاعر وحادي فلسطين أبو العلا يوسف حسون.